السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أينما كنتم، مساء النور أو مساء الخير أو صباح الخير. إذا بالنسبة لي اليوم غادي نناقش معكم الوزارة المدرسية بالنسبة للأطفال. إذا عندنا هنا كتشوفوا رقعة واحد، رقعة اثنان، رقعة ثلاثة، هنا مجموعين. هنا فين كتشوفوا هنايا مجموعين، هنايا مجموعين. لي بياس ديالنا واحد اثنان ثلاثة. إذا غادي نوطيهم لكم. غادي نديرو هنايا واحد إذا كما كتشوفوا علمتهم داير لهم علامات واحد اثنان ثلاثة. هاد الشريط اللي بالأحمر اثنان هو السوبراكيت اللي كيجينا من التحت باش يجيونا الأزرار لي بوتونيير. إذا بالنسبة لنا واحد هو هذا إلا فصلناهم، وهذا بالنسبة لنا اثنان هذا اللي بالأحمر على الشكل الأحمر هذا اثنان. إذا هذا اثنان كنخدم بنت ديال الدراري الصغار، وهذا ثلاثة. إذا وهذا ثلاثة. إذا واحد اثنان ثلاثة. يعني كنستعمل جميع الأساليب باش نفهم لبعض الأخوات ولو نستعمل الخشيبات كما كنقولو حنا بالمغربية. يعني لأن تفرجت في دي فيديو على اليوتيوب على اليوتيوب والشرح ما كانش واضح. إذا أنا غادي نعاود نشرح حتى تفهموا. وكانت بالنسبة للأخوات اللي يشرحوا هذه الطريقة هذه يعني عندهم مشاهدات كتار، أنا ما فهمتهاش اللي يعني أستاذ الخياطة أو كنعرف شوية في الخياطة. إذا بالنسبة لنا العنوان راه واضح قدامكم، وزارة المدرسية. إذا هذا الأمام كنناقش أنا غير الأمام، الخلف عادي البنات عادي الأخوات على هاد الشكل هذا الخلف. شتو عادي ما عندناش حتى شي حاجة. هنايا راه كنحفرو غير شوية 2 سنتيمتر وداكشي، وانا غادي نوريكم في الباتروناج كيفاش غادي نعملو بالباترون ان شاء الله. اذا في الوزاره عندنا عدد كبير. الوزاره وكل مدرسه يعني عندها الوزاره ديالها الخاصه بها، اللباس الخاص به. انا كنفضل اسمحوا لي، انا كنفضل بان تديري الباترون باش تستخلصي هاد المواضيع اللي كتشوفي امامك لهنايا، لان طريقه الباترون يمكن لي نضيف هذا ونعرف شحال قطعت في لي فالور ديال الميليمتراج ديال الخياطه، وهذا مثلا غادي نهزو لان هذا مهم عندي بالنسبه ليا. هذا باردون في الخياطه غادي نديرو مع هذا. شتو غادي نديرو على هذا الشكل مع هذا، غادي نجيبو باش نخيطو مع هذا باش يجيني على هذا الشكل متناسق ويكون عندي كروازي، يعني تكون عندي لا كروازيون على هذا الشكل. شتو غادي تولي هاد الدوفون كلها بوحدها هي اللي غادي نلصق مع هادي فين كيكونوا لنا الازرار على هاد الشكل هذا. هنا فين كيلصقوا لنا لي بوطونيير شتو هنايا، وكنديروا لي بوطونيير هنا وكنخليو واحد الفتحه ما بين هنا وهنا. الاختيار ديالك الا بغيتي مثلا بغيت ندير انا 300 طابليي ولا 400 طابليي كنقتصد كندير غير 6 د البوطونيير ولا 3 ولا 4. داكشي داخل في الكوميرس التجاره يعني. وحتى هادي الا طاحت عليك بواحد الثمن تطيح عليك بثمن اخر الا كنتي بغيتي ديري التجاره فيهم. اذا واخا الدرس جا متعطل نتمنى نكون يعني وصلت غير رساله. من بعد الله يطول في عمركم العام الجاي ولا حاجه تكونوا نجمتوا يعني تصوبوا هاد الطابليي. بالنسبه لنا الجياب الاخذ ديالو المقاسات باش ما تكونوش تايهين، نقدر ندير هنا قلب وفيه جيب، نقدر نديرو هكذا نديرو هكذا، تلقي راسك الابداع والعنان فين درت هاد لافليش هادي. اذا هاد لافليش سمحوا لي فهاد الجيب هذا يمكن لي ندير فيه بزاف الحوايج، نديرو هنا كاع هكذا باردون سمعوا، نديرو على شكل قلب على شكل هكذا، وندير قلب ديالي على هكذا ولا شي حاجه، ولا ندير فيه اي حاجه اللي بغيت. هذا ماشي هو الاهم، الاهم هو كيفاش غادي نفصل هاد ثلاثه الاجزاء بالنسبه لي باش يكونوا متناسقين ويبقى عندي الباترون ايترنيلمون الخلود. يعني يبقى عندي ديما وقت ما بغيت العام الجاي جات المدرسه نزيد غير في المقاسات وداكشي ونحتفظ به كما كيديروا الناس المصممين الازياء وداكشي. اذا بالنسبه لنا الامام هو كيتجزأ من 1 2 3 وانا جزأتهم لكم هنايا.
يعني فصلت لكم هذا على هاد الشكل هذا. هما 3 الأجزاء ديالي هنايا كما تشوفوا. باردون. إذا كما تشوفوا 3 الأجزاء ديالي بليس سوبراغيت هذا يعني تحت الأزرار باش يكون عندي سميك ومتين. إذا عندنا الجزء 1 الجزء 2 3 هما اللي كاينين 1 2 3. الجيب ما كنناقشوش، اللي يمكن لك تديري الجيب اللي بغيتي. اما يعني الخلف بالنسبه لنا الخلف راه عادي باش نزيد نكرر لكم. اذا الخلف عادي بالنسبه لنا. اذا اش بقى لنا استاذ ديالنا الدبي الله يجازيك بخير، تعقلوا على داك الدرس القالب اللي درت للدراري الصغار، هو باش غادي نخدم عاوتاني اليوم وغادي ندير لكم غير في الباتروناج، ونتمنى نتوفقوا فيه ونتمنى توصل الرساله. اذا بالنسبه للاخوات اللي ما فهمت شي حاجه ولا تواصل معايا غادي نراجع. اما بقى الاخت اللي قالت لي راه كانوا عندك القناه الاولى كانت مرتبه وداكشي، استاذه راه حاولت باش غادي ندير بحال هذاك الشكل ولكن ما عنديش مشاهدات. ويكذب عليك كذاب اللي ما كيقلبش على مشاهدات. انا كنقلب على مشاهدات شخصيا، واعوذ بالله من قلت انا. بالنسبه ليا دوك سميتو الا جيت نديرهم راه حتى واحد ما يتفرج فيا. راه كنت ديك الساعه كندير في الفيديو ساعتين 3 سوايع وشبه كنت في الساحه بوحدي تقريبا، انه شي مجموعه ديال الاخوان والاساتذه الله يجازيهم بخير، وكاين فيهم اللي تخلى وكاين فيهم اللي صمد. بالنسبه لنا ساعه وسميتو ما يمكنش يتفرج فيك حتى شي واحد بساعه ولا تحطي لهم ما عرفتهاش. وانت كنعتذر. المهم انتم راه شركاء في هذه القناه هذه ولكم الراي ولكم كل شيء. المهم تقدروا اللي بغيتو. راه ما عنديش انا عدد المشاهدات، عندي عدد مخلصات اللي كيتبعوا القناه ديالي وتبعوا الدروس ديالي. يعني الا بغيتو شي حاجه نديروها ان شاء الله. وسمحوا لي الا طولت عليكم. اذا غادي ندخل للدرس، ولا ما فهمتوش شي حاجات كيما قلت لكم غادي نعاودوا نناقشوا هذا الدرس. اذا نتمنوا نكملوا على البرنامج ديالنا. اذا غادي ناخذ الاوراق ديالي على جوج على هذا الشكل هذا، ونجيب القالب اللي درت معكم في واحد الحلقه راه غادي نوضع الرابط ديالها الفوق، غادي تشوفوها في اخر الفيديو. غتلقاو كيفاش استخلصت هذا القالب ديال الاطفال الصغار. اذا بالنسبه لنا استاذ بغيت ناخذ المقاسات ولا هذه ما عنديش المقاس، خذي من الطبليه او الوزره ديال العام الفايت، خذي المقاسات ديالها وضيفي لها سنتيم او 2 سنتيم، ولا خذي المقاسات على البنت. راه شرحت كيفاش اخذ المقاسات بالنسبه للكبار وحتى بالنسبه للصغار. اذا غادي نتوكلوا على الله. غادي نوضع الدرس ديالي على هذا الشكل هذا. اذا على اثنان بغيت نستخلص الامام ديالي. اذا وضعت القالب على هذا الشكل هذا. طول المرغوب فيه بغيتو على هذا الشكل 64. اذا العمر 7 سنين للفوق، ويمكن لك تصغريه ملي غادي تطلعي هنا بسنتيم وتطلعي هنا بسنتيم وتدخلي هنايا ب 2 سنتيمتر وداكشي. ما نخافش عليكم، غادي تكونوا عارفين هاد المسائل. اذا خديت الطول ديالي بغيتو هو هذاك هو على حساب هنايا. غادي نشد هذا ونشد المقص اللي شديت من عند الحاج ديوري الموس بهاد الطريقه. ندوز التركيز ديالي ونخرج هنايا بعدد لائق اللي غادي يصلح ليا. اذا لاحظوا معايا استخلصت الامام ديالي. اذا بغيت نزيد نحفر هنايا شويه باش يدخل له في العنق ديالو او ما يدخلش في العنق ديالو، لانه كاين الرابط ديال لاكخوا ديالو اللي غادي نوضعو من هنايا يعني هكذا، اللي غادي تكون علاقه كيتحل وكيتسد. بغيتيه مزير على البرد ولا شي حاجه ولا كيدير كاشكول الكبير خليلو ولا تزيدي توسعيه. المهم انت غادي ديري تجربه بالباترون وتشوفي اشنو غادي يعطيك. بالنسبه لنا الا بغيتي توسعي الكل ولكن الاختيار غادي نشد هنايا في المنتصف ونعمل قائم الزاويه، نعمل خط مستقيم على هذا الشكل هذا ونقطع. اذا خديت هذا ديالي الامام على هذا الشكل. اذا خديت رقم 1 ورقم 2 مازال ما ضفتوش اللي غادي ندير فيه لي بوطونيير. اذا اشنو المطلوب مني؟ ندير لا فالور اللي غادي تكون هنايا في لي بوطونيير.
غادي نوضع الباترون ماشي القماش البنات. عارف ديالنا بعض الاخوات اللي ضربهم على القماش، خصها غير تفصل بلا مقص. اذا غادي نشوف هنايا العدد ديالي نحب فيه 4 سنتيمتر، ولكن راه مطوي على 2. انا طويته على 2 باش يعطيني في المجموع 8 سنتيم. ناخذ المسطره ديالي على هذا الشكل، ناخذ الفالور بوتونيير اذا بالنسبه ليا هذا هو اللي غادي يجيني هنا باش نوضع فيه الازرار. اخوات هنايا في الباندا اللي غتكون فيها الازرار ضفت سنتيم، هنا ما ضفتش سنتيم. اذا كنعتبر هذا قماش وهذا ماشي قماش باترون اللي بلوغوز، والاخر اللي كري هو القماش. غادي نشد هكذا ونضيف سنتيم ديال الخياطه، لا فالور لا كوتور، قيمه المضافه للخياطه. اذا هذا الباترون اللي انت شقيتي فيه وجلستي فيه ساعه هو اللي غادي يبقى لك وقت ما حبات شي وحده شي باترون شي بحال هادي تلقايه موجود عندك في الدار. اذا خليت هنايا لا فالور ديال 1 سنتيمتر، غادي نخلي قيمه ديال الخياطه سنتيم واحد. اذا غادي نوضع باترون ديالي هذا. اذا صافي دير هذا سي با ان باتروناج، هذا باتروناج هو اللي كتكون فيه مضيوفه الخياطه. وانا عملت هاد الطريقه هذه باش عاد نضيف الخياطه، لان الطريقه باش كيتقطع مباشره ما كنخليوش لا فالور اجوتي د الخياطه. اذا غادي نخلي سنتيم هنا د الخياطه وسنتيم هنايا د الخياطه وسنتيم هنايا، لانه وفيتلو او وفيت لها، لان كنبغيو نلبسو تحتهم شي حاجه. اذا نرجع عندي على هذا الشكل هذا. اذا غادي نحي هذا على هذا الشكل. اذا هذا الا كنت عملته في باترون هذا يمشي بحالته صافي، وندير هنايا بانه ضفت له الخياطه زائد الخياطه زائد الخياطه باش ملي نوضعو في الدوسي ديالي نعرف بان راه مضيوفه له الخياطه هنايا زائد الخياطه، باش وقت ما بغيت نخدم غير نجيبو ونحطو ونفصلو، وبالاخص الا طلع ليا جميل عندي موضوع. اذا غادي نستغنى على هذا وغادي يبقى ليا هذا هو اللي في الملف ديالي. وقت ما حبيت نستخلص شي موديل غادي نلقاه عندي القطعه ديالي. اذا غادي نستخلص الموديل الثاني بحكم انني استخلصت هادو بالباترون سون اجوتي لا فالور دو لا كوتور ولا ما درتش القيمه ديال الخياطه. نفس الشيء غادي ندير هكذا، يعني ما ضفتيش دوك السنتيمتر غادي يجيك داكشي ماشي هو هذاك على ما اعتقد. اذا غادي نخلي سنتيم ديال الخياطه ديالي هنايا دو بريفيرابل من الافضل نخلي 4 سنتيم، ولكن سنتيم غادي نكفو على هذا الشكل وعاد نخفف 3 سنتيم باش يجيني سميك، باش ملي نبغي ندير لي بوطونيير يجيني ساهل. اذا شحال غادي تضيف استاذ هنايا في الطيه فين غادي يجيو الفتاحي ديال الازرار على هذا الشكل هذا غادي نضيف 4 سنتيمتر 4 سنتيمتر. اذا هذا بالنسبه ليا القماش، ولكن من الافضل تستعمليه في باترون على هذا الشكل هذا باش ملي تحبي تعملي شي موديل. اذا بلا ما نزيد لان هذا خط مستقيم بلا ما نقصش منه غادي نعمل 4 سنتيم حتى ل 5 سنتيم على هذا الشكل. وبهذه الطريقه راه ساهله يعني كنقول انايا. اذا كاينين اللي ما كيبغيوش الباترون كيقول لك الباترون كياخذ له وقت وداكشي. اذا الا بغيتو تتبعوا نصيحتي هذه هي نصيحتي لكم. هنا
غادي نطوي هذا على هذا الشكل. هنا اللي خليت 4 سنتيم غادي نطوي على هذا الشكل هذا. لاحظوا معايا نطوي غير من هنايا على هذا الشكل. لاحظوا معايا ونقطع 1 سنتيمتر على هذا الشكل. لاحظتوا معايا كي داير. اذا وهنايا غادي ندير سنتيم واحد على هذا الشكل وندورو على هذا الشكل. هنايا سنتيم بالخياطه. اذا هذا بالنسبه لنا القماش، وغادي نخلي هذا كشكل باتروناج عندي، يعني ضفت له الخياطه. اذا توفر عندي الامام الكلي بهذه الطريقه هذه. غادي نمشي نخيط هذا باش نشرح لكم الامام، باش نساليو من الامام ونهضروا على الحل، نتكلموا على الحل. اذا قبل ما نبدا الشغل ديالي السوبراكيت هو هذا. هنا فين كتكون السنسلق وهنا فين كيكونوا الصدايف، باش كنقلبوه كدا ونديروه كدا باش ما يتشدش اللحم ديال الطفل ديالنا. بالنسبه لنا هذا الا بغيتو ديروا السنسله. اذا لابراكيت هي هذه، السوبراكيت هو هذا. اذا السوبراكيت هو هذا على ما اعتقد. اذا هذا اللي غادي نلصق دابا، اللي غادي يكون فيه الازرار. اذا نحترم الخياطه ديالي، سنتيم الخياطه ديالي وبس. اذا حنايا كنديرو يعني تجربه على الباترون باش تشوفوا شنو كاين. دابا كنعتبروا هذا بانه قماش، وغادي نطوي على هذا الشكل هذا وندير بيكاج على هذا الجانب هذا. زيدي ديري بيكاج طابلي ديالك على هذا الشكل باش يولي هذا متين ومتماسك. اذا نرجعوا للموضوع ديالنا في الطبله باش نزيدو نشرحو ونكملو الشرح ديالنا. اوكي لحد الان مفهوم. غادي ناخدو اهو البنات ديالنا على هذا الشكل. اذا كنشرح التفاصيل الممله. هذا غادي نرجع ليه. هنا بغيتي ديري البيي دوريه على هذا الشكل حتى لهنايا. اذا غادي نوضع ملي غادي نوضع هكذا غادي يجوني الازرار ديالي على هذا الشكل هذا. اذا هنا غادي ندير البيي على هذا الشكل حتى لهنايا. بغيتي ديري البيي وغادي نطوي سنتيم ديال الخياطه ديالي هنايا على هذا الشكل. اذا السنتيم ديالي ضروري تكون مطويه هنايا على هذا الشكل هذا. الا بغيت نضيف جماليه ولا شي حاجه ديال البيي عريض ولا اللي بغيت، يعني زيدي طوري الصنعه ديالك. اذا هنا كيجيونا الازرار نوضعهم على هذا الشكل المسافه اللي بغيتي. الا كنتي بغيتي ديري لا كونتيتي يعني بالكم غادي تقتزي. قد ما نقصتي صدافه من بياسه راه نقصتي 2 درير ولا 3 درير. هادشي اللي تعلمنا في الخياطات الجمله. اذا نبعدهم ونشوفوا الخياطه كي دايره. اذا هنايا الا براكيت بالنسبه لنا هنا كيكونوا الصدايف ديالنا على هذا الشكل. كنوضعوا هذا على هذا. قضيه الجيب هنايا. الجيب هذا هو الموضوع ديالي على هذا الشكل طاوي بعينيك. ما كاين ما احسن من العين. كنحط على هذا الشكل وكنشوف شحال بغيت واش جاني ولا ما جانيش. اذا بهذا الشكل هذا عاد كنوازنلو تنشوف واش قائم الزاويه ولا لا. غادي نتبازا غادي نتبنى على هذا الخط هذا.
اذا بالنسبه ليا العدد ديال من هنا لهنا كيهمك انت باش تطوري الصنعه ديالك. ما بغيتش انا باش تبقى مكتفه لك يديك داكشي اللي دار الاستاذ ديريه انت. لا، عندي بنات عندهم طاقه ايجابيه سبحان الله، كيديروا شي حوايج ما نقدرش نديرهم انا، لحقاش الطريقه باش تعلمت يعني ما عرفتش اش غادي نقول لكم. الا مدرسه رائعه. اذا بالنسبه لي المسافه اللي خرجت لي هنايا في هاد الجيب هذا 13 هنا 14، اذا مسموح بها. اذا غادي ناخذ بلا فالور ديال الخياطه، بقيمه الخياطه غادي نخلي سنتيم مثلا من هنايا على هذا الشكل، ونخلي سنتيم ديالي من هنايا. باردون، غندير بهذه الطريقه هذه باش نشوف التوازن ديالي في السنتيم ديالي على هذا الشكل هذا، ونخلي سنتيم. غادي نخرجوا من هنا مباشره. اذا من الوسط ديالي وهنايا من هنا لهنا غادي نحاول نخلي 3 سنتيم ديال الكفافه ديال الجيب الفوق باش يكون عندي الباندا فيه غليظه. باردون، ونوضعها هنايا على هذا الشكل هذا في البلاصه اللي بغيتو. اذا هاد 3 سنتيم راه كتخفف على هذا الشكل. بغيتي توضعي ليها البي هنا وضعيها، وهاد السنتيم الخياطه. اذا هاد الباترونات كيبقى لكم ديما وقت ما بغيتي شي كسوه ولا شي حاجه بلا ما تحيري عاوتاني كيندير مفصل وهادي، غادي تهزي هاد الدرس وتحتفظي به وتجمعيه في الملف وتطويه. اذا اشنو عندنا مازال؟ اذا الكم اذا واخا ضيعت 2 دراهم د الباطون ولا شي حاجه، راه بقى لي الدرس ديالي اللي غادي نخدم به. اذا الكم لي مونش هدرت عليهم بزاف، واخا ما بغاش يدخل ليا في الراس الاستاذ وانت كتصعب علينا. شدي غير هكذا، ديري هكذا، عملي هكذا في هذا الحجم اللي كاين عندك هنايا ياك، ولكن ضروري تفنني ليا وديري ليا على هذا الشكل هذا. والطول عندي هنايا، اذا الطول ديالي مثلا هنايا استاذ بغا الولد في اليدين 13 سنتيمتر ولا 12 سنتيمتر ولا البنيته، ها هي غادي ندير لها 10 سنتيم. نجيب البيروكي ديالي على هذا الشكل ولا البيستولي على هذا الشكل. وانا صنعت يدي ماشي شي حاجه، ولكن هذوك ديال العلم مسائل علميه راه غادي نبغي نفرع فيهم في شتى شي حوايج نصوب بهم شي مسائل خصك تبداهم ليا. اذا هنايا ونخرج حافر اليدين ديالي لان هادي بنسه ضروريه منها. والطول ديالي نضيف 3 سنتيم ولا داكشي اللي بغيتي انت وداكشي اللي بغيتي. اذا هو هي المونش ديالي. واخا ناخدو هاد المسائل ديالنا ها هما على هاد الشكل. اذا الكم ديالي المقصود ديالي الخلف عادي حتى هو الا بغيتو نديروه. اذا الكم اجي نشوفو الخلف، واخا الخلف ديالي هكذا هو مباشرة ندخلو الخياطة مباشرة، ندخلو القيمة ديال المضافة ديال الخياطة ملي نكون كنخيط بالماكينة ديالي على هاد الشكل. نتمنى يكون الشرح واضح، كان شي حاجة خاصكم تقولوها لي. إذا الطول بالنسبة لنا الطول اللي درنا في هذا هو اللي غادي نديرو في هذا الأخوات. العدد اللي كاين هنايا هو اللي غادي نديرو هنايا 64. فوالا ربعة وستين زائد لا فالور د لا كوتور ولا ديال التكفيفه ولا العطفه. اذا بالنسبه لي هنا 2 سنتيمتر على هذا الشكل، ونضيف الخياطه ديالي بلا ما نقطع عاوتاني باترون على هذا الشكل هذا سنتيم، ونخرج ايفاجي على هذا الشكل. العدد اللي درت هنا هو اللي خصو يكون هنايا ولا نقصي الا ما خرجكش. اذا بهذه الطريقه كنكون خدمت بالكباري ديالي ووجدت كلشي هاد المسائل. نتمنى الموضوع ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشوفوا من الفوق لي فيديو ديال كيفاش تخلصت هذا القالب هذا. والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله. وشكرا لكم جزيلا على التتبع وعلى التعليق الجميل والمثير للاعجاب، وشكرا لكم جزيلا.
اذا بالنسبه لنا قبل ما ننسحب، الا خصكم شي حاجه ولا شي حاجه فيدونا نتوما باش يمكن لنا نواصلوا ان شاء الله باذن الله. اذا الى اللقاء. الى عجبكم هذا الدرس غادي نبقى ندير بحال هاد الدروس هادو في شي موديلات.